الفاجينيسمس ده اللي هو لو قلنا الديفينيشن بتاعه بالعربي هو تشنج عصبي مهبلي لا إرادي، ولازم نحفظه كله. بالإنجليزي بيبدأوا involuntary، يعني involuntary spasm of the circumvaginal muscles أو للمسلز اللي حوالين الفاجينا. مهم قوي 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 زي ما احنا عايزين نعرف انه involuntary. مهم قوي نعرف انه حاجه لا اراديه، انه ولا دلع من البنت، ولا ان هي اشمعنى انت دونا عن اخواتك وعن صحباتك وعن بنت خالتك وعن كده، ولا هي خايفه من العلاقه، ولا او هي طبعا هي خايفه من العلاقه، بس انا قصدي مش ده السبب اللي بيعمل لها فاجينيسمس، لان هو كل البنات في اوائل الجواز بيخافوا من العلاقه، لكن اشمعنى في واحده بيجي لها فاجينيسمس ولا لا؟ هو that's the point. الفاجينيسمس يا جماعه له علاقه بالبيرسوناليتي تايبنج. يعني ايه بيرسوناليتي تايبنج؟ يعني مجموعه طباع بتكون الشخصيه دي. يبقى اذا هنا احنا it doesn't depend على البيرسون، it depends على البيرسوناليتي. ايه الفرق بين الشخص والشخصيه؟ هي يعني ايه شخص يقول لك اصل هي متربيه تربيه مقفوله، لا اصل هي باباها كان قافل عليها، لا اصل هي طول عمرها كده بتبقى زي بونبونيه ومحوطين عليها، اصل هي المجتمع بتاعها مجتمع مقفول. لا خالص.